لا تأسفن على الدنيا وما فيها، فالموت لا شك يفنينا ويفنيها. ومن يكن همه الدنيا ليجمعها، فسوف يوما على رغم يخليها. لا تشبع النفس من دنيا تجمعها، وبلغة من قوام العيش تكفيها. اعمل لدار البقاء رضوان خازنها، الجار أحمد والرحمن بانيها. أرض لها ذهب والمسك طينتها، والزعفران حشيش نابت فيها. أنهارها لبن محض ومن عسل، والخمر يجري رحيقا في مجاريها.